كلمة voll باللغة الألمانية صغيرة وما بتعبي العين، ولكن شوف كم استخدام فيه لإلها. Voll بتيجي بمعنى ممتلئ، يعني لما أقول das Zimmer ist voll يعني الغرفة ممتلئة. كمان ممكن تيجي مرادف لكلمة satt، يعني آكل حتى الشبع. لما تقول ich bin voll يعني أنا آكل لشبعان. ولكن بدك تدير بالك على ال context أو سياق الحديث، لأنه ممكن كمان تيجي بمعنى أنا سكران. Voll باللغة العامية هي مرادف لكلمة sehr، يعني إذا إجا بعدها صفة فصارت بمعنى كثيرا. لما أقول لك der Garten ist voll schön يعني الحديقة جميلة جدا. إذا بضيف لها er صار عندي voller. Voller هي ال Superlativ أو التفضيل من صفة voll، يعني voll معناها ممتلئ، voller معناها ممتلئ بشكل أكبر. ولكن إذا إجا بعدها اسم فصارت بمعنى مفعم بهذا الشيء أو ممتلئ بهذا الشيء. يعني لما أقول لك مثلا die Welt ist voller Hass يعني العالم مليان كره، ممتلئ بالكره. أو لما أقول لك sei ein Mensch voller Zuversicht يعني كون إنسان مليء أو مفعم بالتفاؤل.